احنا خلصنا. ايه ده بجد والله؟ سلام عليكم. سيزون 2 خلص خلاص، بس حكاياتنا لسه ما خلصتش. استنونا في سيزون 3 من مش برنامج، في حكايات اجمد بكتير. قررتوا ان انتوا تيجوا وتطلعوا مع بعض ليه؟ حاسه انها هتكون فن. عندك استعداد تقول لي سر مخبيه على بابا وماما دلوقتي؟ مش هيبقى موجود. انا عايزه اعرف هي الشبحانه دي جايه من فين؟ ايه يابا جايه معاك بايه؟ هو ايه ستايل السرسجيه ده اصلا؟ مش متربيين، فاللي هو لا. ايه اكتر حاجه بتخوفك في الدنيا؟ الامتحان. ارخم عليكم واقول لكم تتكلموا بالعربي؟ انت مالك ارتبكتي كده ليه؟ يعني مش بعيد ما بقاش ابنهم بعد اليوم ده. عيش عيشة أهلك. طب ليه؟ ليه ما بتحبوش تروحوا المدرسه؟ المدرسه بالنسبه لي ملهاش لازمه. لما بروح المدرسه اليوم كله بيتضرب. اليونيفورم بتاعها بصراحه بيعصب. ه ب ن ك. كنافه. عايز ايه من الدنيا؟ اي تفاهه. ايه مواصفات فتح احلامك؟ ليه يا ابني؟